قبطان البحري عبد اللطيف المجيدي لديه فكرة حول طاقة الفقراء، هكذا أسماها. نسمع مع بعض فكرته حول طاقة الفقراء. شكرا لك. سؤال بسيط للقاعة كاملة. من منكم راضي عن خدمة الطاقة الكهربائية في اليمن؟ يا إلهي، ولا حد؟ طيب سؤال آخر، هل هناك أمل في المستقبل القريب لأن لا تنطفئ الطاقة الكهربائية في اليمن؟ طبعا بدأت فكرة المشروع عندما كنت في دراسة الدكتوراه في جمهورية مصر العربية في عام 2008. زرت السد العالي، طبعا شاهدته من خلال عملي طبعا في التوربينات وفي البحر. أتوا إنهم عملوا السد العالي في أضيق نقطة في النيل بعرض حوالي 350 متر فقط. طبعا عندما شاهدته وبدأ الشرح لي، بدأت الفكرة في بالي أضيق نقطة في باب المندب. طبعا من هنا بدأت الفكرة، بدأ مشروعي. طبعا قمت في عمل المشروع في حوالي 140 صفحة، دراسة الجدوى في 60 صفحة، خرائط المشروع في 40 صفحة في اللغتين العربية والإنجليزية. سجلت في حقوق الملكية الفكرية، النشر، الإيداع، براءة الاختراع. كنت فرح جدا في المشروع إنني أقدمه. سنتين ظليت أشرح هنا وهناك، وصلت إلى حائط مسدود، لا أحدا صدق هذا المشروع ولا قبله. استخرت الله وقلت إذا نتجه لمكان آخر. فكان اتجاهي أولا إلى أكبر بيت تجاري واستثماري في اليمن طبعا، لكن لم أعرف أحد للأمانة في الجهة اللي رحت إليها. عند وصولي للشركة طبعا في أسانسير الشركة، قابلت الرئيس التنفيذي للشركة، عرضت عليه المشروع في الأسانسير. عندي مشروع توليد الطاقة الكهربائية بكل بساطة من المد والقذر والتيارات البحرية بنظرية حديثة من البحر في مضيق باب المندب. قدرة هذا المشروع يبدأ ب1000 ميجا ويصل إلى 10,000 ميجا. طبعا خرجنا من الأسانسير، أنا ماشي معهم في الطارد، كان معي المشروع في الحقيبة، وعملت ملخص للمشروع في 7 ورقات فقط. على طول أخذ من عندما شرحت له المشروع قال قبلت. على طول حولوا إلى رئيس مجلس الإدارة في الطاقة الكهربائية التابع للشركة. طبعا لما أتخيل أنه سنتين من المعاناة والشرح ولم يقبل أحد هذه الفكرة، وخلال 3 دقائق في الأسانسير وفي الطرد لم يجلس على مكتبه يقبل هذا المشروع. طبعا من شدة فرحي خرجت من الصالة، فبدأ كان الدور الرابع، فبدل ما أخرج من الأسانسير كنت بخرج من الشباك. طبعا توليد الطاقة الكهربائية من المد والقذر والتيارات البحرية طبعا في العالم أجمع، يعني ليس في اليمن الوحيد، وسجل فيه عدة براءات اختراع طبعا في هذا العمل. ما يميز منطقة باب المندب نجد الآتي، أنه في العالم كله 70% من الكرة الأرضية بحار ومحيطات، منها 100 مضيق حول العالم. هذه المضايق خاصة في الدول الفقيرة والنامية، ومنها اليمن بلدي الحبيب. هذا هو مضيق باب المندب الذي نتحدث عنه. نحن نتحدث عن المضيق الأصغر ما بين الساحل اليمني وجزيرة ميون، هذا مساحته 3 كيلومتر. طبعا المضيق الغربي وهو مضيق باب المندب المشهور عالميا، مساحة طبعا عرضه 20 كيلومتر من جزيرة ميون إلى القرن الإفريقي. هذا هو الممر الملاحي الدولي التي تمر فيه السفن. طيب ما يميز هذا المضيق عن غيره من المضايق في العالم؟ لو لاحظنا بس، هذا خليج عدن، هذا هو البحر الأحمر يمتد كذراع يفصل ما بين القارة الآسيوية والقارة الإفريقية. هذا الفاصل فيه النظرية التي وضعتها والتطبيق للمشروع، وهي نظرية أن كل العوامل تعمل بطريقة عكسية. في هذه النقطة هي العوامل العكسية الذي نريد منها توليد الطاقة. هذه هي النقطة اللي هي باب المندب، قناة ميون. هنا في الصورة الثانية أوضح بكثير. معلش أنا بس قبل ما أروح الصورة الثانية تفهم الصورة الأولى. بنجيب الطاقة من فين؟ من المضيق الصغير. من المضيق الصغير، نعم. ليش ما نجيبوش من الكبير توقع معنا كثير؟ أحسن. هذا طبعا كان معنا فريق عمل اشتغلنا على هذا المشروع، أنا أحييهم طبعا. عملنا في هذا المشروع لمدة 2 عام، اختاروا أفضل الشركات العالمية المتخصصة في هذا الجانب. خلال العمل مع هذه الشركات طبعا قضوا في سفر واستشاروا عدة شركات دولية وطافوا العالم. قضوا نقول وقت كبير في الطائرات، أكثر ما قضوا مع أولادهم وهم يبحثوا عن الحقيقة لهذه النظرية والتطبيق. توصلوا مع الشركات العالمية على أن الطاقة، كان البريطانيين نفسهم قالوا أن الطاقة في المضيق الكبير، وهذه النقطة الماسية. كان في نظريته يقول لا، أن الطاقة توجد في المضايق الصغيرة لأنه يزداد فيها الضغط وتزداد فيها العوامل فيزداد توليد الطاقة. فعندما أخذوا مسوحات لمدة 2 عام في جميع أنواع الأجهزة والمعدات لكي نحدد أين الطاقة، هنا ولا في المضيق الأصغر أو في المضيق الكبير.
أثبتت المسوحات لمدة عامين في جميع أنواع الأجهزة والمعدات والمحاكاة بأجهزة الكمبيوتر على أن الطاقة تتمركز في المضيق الأصغر. يلا ولا ما بوش ولا ما بوش، ماشي الحال. طبعا هذه الصورة تعطيكم المد والجذر في مضيق باب المندب خلال عام، بين كل نقطة ونقطة 15 يوم، أي أن النقطتين تمثل شهر، وهذه الخطوط تمثل عام كامل. محاكاة الكمبيوتر لكي نعرف هل هذه النظرية صحيح؟ هل الموقع صحيح؟ هل النظرية تعمل بالطريقة العكسية صحيح وتولد أكبر طاقة للكهرباء؟ في محاكاة الكمبيوتر خلال عام، مثلا أنت لو تخيل في شارع جمال وفي أمطار يوميا، تخيل أنه هذا المطر يرتفع في شارع جمال من 240 سنتي إلى 270، يرتفع وينخفض طول اليوم. هذا هو الضغط الاستاتيكي الذي احنا نبحث عنه والصب، هذا هو المطلوب. ثانيا في نظرية نقول أن المحيط الهندي، بحر العرب، خليج عدن يصب في البحر الأحمر كشلال لا ينضب مدى الحياة، مستمر، لأن احنا في هذه الحالة نولد الطاقة الكهربائية من مصدر طبيعي صديق للبيئة، لا ينضب، مستمر، لا ينتهي مدى الحياة، يعني طاقة موجودة بكمية كبيرة. أثبتت هذه الدراسات والمحاكاة بما لا يدع مجالا للشك كما نرى هنا في التدفق أن كمية الطاقة اللي يمكن إنتاجها في هذا المضيق حوالي 10,000 ميجا وات. هل هناك تجارب عالمية؟ طبعا قد يقول هل هناك تجارب عالمية قامت بنفس هذا العمل؟ بالطبع. منذ 50 عام حاول العلماء في كل أنحاء العالم، وسجلت في مقارب 500 براءة اختراع لكي توليد الطاقة الكهربائية من البحار بكميات تجارية استثمارية رخيصة الثمن تكون. طبعا أول تجربة كانت في عام 1967 في لارنس في فرنسا، أنتجت هذه 240 ميجا وات. التجربة الثانية كانت في سيوا في كوريا عام 2010 وأنتجت 240 ميجا وات. التجربة الثالثة كانت في بنترفورث في بريطانيا. البريطانيين درسوا السواحل والجزر اليمنية والجزر البريطانية في 22 موقع، وجدوا عندهم أنه أفضل منطقة هي منطقة بنترفورث وأنتجوا 400 ميجا وات. طبعا 400 ميجا وات عام 2012 تعتبر هي أحدث محطة في العالم. طبعا أنا درست السواحل والجزر اليمنية في أكثر من 12 موقع، خلصت في النهاية إلا أنه أفضل موقع لتوليد الطاقة الكهربائية هي مضيق باب المندب، حيث نجد أن التدفقات المائية تأتي من البحر الأحمر وعكسها شوفوا في خليج عدن. نلاحظ هنا في هذه الصورة الطاقة كاملة موجودة في المضيق الأصغر بما لا يدع مجالا للشك. 100% الطاقة توجد في المضيق الأصغر ما بين جزيرة ميون والساحل اليمني. ستركب التوربينات بنفس الطريقة اللي ركبت في محطة بنترفورث، غاطسة تحت الماء على عمق 25 متر. تعرف أنا إيش اللي عاجبني بالموضوع كله؟ إنه رغم إنه ما هوش جالسين بالضوء بس جالسين وحاسين إنه في كهرباء قادمة، يعني على عينك يا علي المراني، جالسين لك لليل يا علي المراني ما تقلقش. وبالتالي أنا حابب تقول لهذا الجمهور المميز والرائع ومن على منصة تيدكس تعز 2014 أننا لن نشعل الإبداع فقط ولكننا سنشعل ضوء الكهرباء. ممكن خلال الأشهر القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى ستعلن الشركة القابضة للمشروع، وخلال العام القادم سيبدأ العمل في المشروع وإنتاج الطاقة بإذن الله سبحانه وتعالى. شكرا جزيلا. شكرا لكم.